النهارده لما تيجي نقول هنعمل عمل للطفل، نقوم نبتدي نعمل حاجات الطفل يتفرج عليه ويقول ايه العبط ده؟ ايه اللي بيعملوه ده؟ هو احنا كده؟ يعني الاطفال النهارده بقت ماتيور، يعني نضجت وبتتفرج علينا وبتقول ايه، هما بيكلمونا كده ليه؟ هما مالوا بيه؟ يا حبيبي يا روح قلبي جمال يا نانا. الطفل يبص لك كده، هو ماله كده بيهبل؟ احنا لازم نتكلم الاطفال على انها على نضج،